السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ شرح النهارده عبارة عن طريقة عمل ارقام فيك. زي ما انتم شايفين برضو ان اللاب كله بيعملوا ارقام دولة 011 وكده، يعني الدولة المصرية بس بيعملوا 011. انا جايب لك النهارده ملف في 015. فاسمع الشرح من الاول للاخر، وما تنساش اللايك بتاعك والكومنت، ولو انت لسه مشتركش في القناة اشترك وفعل زر الجرس عشان اي فيديو جديد انزله يجيلك اشعار على طول. ولسه قلب اخوك دلوقتي مطلع نمبر يعني قدامكم. النمبر ده اخره 80 زي ما انت شايف كده. نيجي هنا في البوت والكود بتاعه جه قدامنا. ثانية بس، الكود اهو ناخده كوبي كده وهنيجي هنا هنحطه هنا، نستنى 5. هيجيلنا تم التحقق دلوقتي، ورقم معانا دولة 015، يعني هو رقم مصري عادي بس هو 015 قشطة كده. ودلوقتي هنجرب معاكم وهنطلع نمبر كمان واوريكم شغال ولا مش شغال يعني. تمام. الملف اللي انا جايبهولكوا بيطلع ارقام 015، وبيطلع كذا دولة كمان من غير ما يجيلك الرسالة اللي هي يعني انتظر ساعة والشغل ده. ناخد بس النمبر ده كده ونروح عندنا في الجروب بتاعنا. لينك الجروب ده هتلاقيه في الوصف بتاع الفيديو. هتخش في الجروب ده هتلاقيني بنزل فيه ارقام فيك وبندات، وهتلاقيني بنزل فيه عظم يعني. تمام. هنيجي هنا ننزل نمبر فيك دلوقتي. ناخده بس كده كوبي الاول. حظ بقى، اول واحد اللي هيطلبه الاول ياخده على طول. الملف ده يعني لينك الملف هتلاقيه في الوصف بتاع الفيديو. لينك برضو الروم ده هتلاقيه برضو في الوصف بتاع الفيديو. ونكتب الكود كده يا اخواتي: 168 628. ونستنى لحد ما يسحب كده الرقم انسحب زي ما انت شايف كده. نيجي بقى نخش نطلع نمبر معاكم. نمسح بس اخر رقمين عشان العيال بس ما يفضلوش يطلبوا في الكود النمبر يطير ولا حاجة. نمسح اخر رقمين دول، نحط بدلهم من 200 كده. واحد جاب لنا هنا سكرين، ناخده وفول لحد كده. ركز بقى في الشرح روح قلبي علشان نخش نطلع نمبر معاك وبطريقة سهلة وبسيطة، ومش هناخد اي حاجة. اللينك الملف ده هسيبهولك في الوصف بتاع الفيديو. تخش على قناة التليجرام عندي هتلاقيه، وهعلمك ازاي تخش على القناة نفسها اللي هي بتاعت الملفات دي. اول حاجة نخش على الملف كده، ده الملف. تمام. هنختار اي نمبر كده، النمبر ده اخر 90، هناخده كوبي وهنيجي هنا نحطه هنا لصق كده، ونعمل التالي، بعدين متابعة. هنا ده محروق. تمام. نيجي على اخر 14، نيجي ناخده برضو بالشكل ده ونحطه هنا كده في ثانية، ونمسح اول رقم الاول الاتنين، هنعمل نعم ونستنى ثانية كده. 14 طلب معانا كود. هنيجي هنا اللينك اللي هو بتاع الاكواد برضه هسيبهولك في الوصف بتاع الفيديو. هنخش هنا كده، دي قناة الاكواد، اخرها كام؟ الرقم بتاعنا اخره 14. نستنى 5 عشان بس الضغط اللي على البوت وكده. ده رقم اخره 24 وده اخره 73، فكده لسه الكود بتاعنا مجاش. تمام. تمام. نيجي هنا نستنى شوية، نستنى برضو 5 كده عشان
يبقى البوت ده مهنج او بيبقى فيه ضغط عليه وكده. ده الرقم بتاعنا اخر 14 جه الكود بتاعنا. تمام، ناخده نسخ كده وهنيجي هنا نحطه بالشكل ده، نستنى 5 وهنا جالنا تم التحقق. ده كده طلعنا نمبرين بدون اي مشاكل وفي ثانية ومفيش اي حاجة يعني صعبة معانا. تمام، هنخش كده الاول ندخله هنا، بعدين التالي ومفتوح، تالي تخطي وتخطي تخطي تاني، نقفل الداتا. النور جه بقى استنى 5 وكده هيفتح معانا دلوقتي. فتح معانا النمبر 015 وبس كده. قلب اخوك، هي دي الطريقه بتاعت 015. دلوقتي هقولك هتلاقي اللينك ده فين. تمام، قلب اخوك اللينك بتاع القناه بتاعت الملفات دي انا هنزله لك في قناه التليجرام عندي. هتخش في الوصف الاول وبعدين هتخش على قناه التليجرام عندي، هتلاقي لينك القناه ديت في القناه بتاعتي هنا في القناه دي. تمام، هتلاقي اللينك بتاع الاكواد واللينك بتاع قناه الملفات هتلاقيها موجوده زي ما وريتك هنا. هنيجي هنا مثلا هتخش على قناه التليجرام بالشكل ده بتاعت الملفات، يعني تختار مثلا اي دولة عندك اللي هي مصر مثلا. هننزل كده ده ايجيبت بس هو ده 011. تمام، هنيجي ننزل لحد ما نشوف اللي هي 015. لو انت عاوز تطلع اي دولة تانية عادي برضو مفيش اي مشاكل. تمام، بس هتشغل في بي ان لان دي انت بتعمل دولة من غير مصر، او لو انت عاوز تفتحها من غير في بي ان ممكن نمبر يضرب معاك كده بالحظ يعني. تمام، هنيجي هنا ندور مثلا على 015، ننزل كمان شوية تاني اهي دي 015. تمام، هتخش عليه كده وهتفتح وتخش على الملف معاك 5K نمبر. بس كده يا قلب اخوك، ما تنساش انك تشترك في القناه لو انت لسه مشتركتش، وتفعل زر الجرس عشان اي فيديو جديد انزله يجيلك اشعار على طول. وسلام.